لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد خدون خطا خدون خم زين مازي بشي عظيم أجر إلى بطري رسول الله عليه الصلاة والسلام هود زي هنوزوني إشار النواز جماعة الساتي فجي رايتر أدق رايت عبادة جيفان زي هنوزوني فجر النواز جماعة الساتي فجي راتيا عبادة جيفان دون سواف أرك حديث خد رسول الله عليه الصلاة والسلام لو يعلم الناس من شزود ينخوي فتو آذان مازي كياسدي أر فويلة تكبير مازي تكبير الأولى مازي كيركديان منشي زامادي تو إدير إندي لغرا فتو باللاتاري مرا فتو بلير اللاتاري متو قرع مرا فتو رسول الله عليه الصلاة والسلام هود زهنوز زوني بارراهات سنة مؤكدة فجي الله رمزي بالله بلير جنة مزي قربا نيبو بارراهات إنكي فجرر آگه دوراهات زورر آگه دوراهات سرراهات زورر بعد دوراهات مورر بعد دوراهات اشارر بعد دوراهات رسول الكريم عليه الصلاة والسلام ودى عليك بكثرة السجود توارا بهش نفليا واسفرا كيا خنوق السجدة ديو دولي فتی سجدة مد الله رحمة الله كان درجة وصل غرير اكن گناه معاف غرير هرك حديث اتخاد دي زهنو زانه نواس نفليا نواس من شدتو الگاوي ناده دين دي الله اگر يري فجدولي حيث لا يراه الناس فوشوش ديبال سواف من شر منتو فرن الطوارو الله أكبر أرك حديث اتخاد رسول الله عليه الصلاة والسلام فجرار دوراهات نواس سنت دنیا زدون سیاسی نتوارو بهتر فجرار دوراهات فرض ذهنو زن جماعت الساعت عدا گجیبا الله زیمت مزی خدون اجر الله رمز رکسو الله جل وعلا ربكون اري فضيلتين بكم حيب الله إن غوري الله رازي غوري والله را توفيق دوك اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.